وفاة لؤي صفتي بعد اصطدامه بقارب خلال رحلة استجمامه. وإليكم الخبر. السلام عليكم. مصرع الفتى لؤي صفتي 16 عاما من نابلس بعد أن صدمه قارب خلال رحلة استجمام في عكا. أكد مساء اليوم عن العثور على جثة تعود للفتى لؤي خالد سميح صفتي 16 عاما من بلدة عريق قضاء نابلس في عرض البحر بمدينة عكا. وأفيد أن الشاب كان يستقل قاربا وسقط عنه، وبعد أن سقط اصطدم به القارب مما أدى إلى مصرعه. وخطط مع أصدقاء له الاستجمام في أيام عيد الأضحى المبارك في عكا، واليوم وصلوا وأعربوا عن فرحتهم الكبيرة التي انقلبت إلى حزن وألم بعد فقدان لؤي صفتي أثناء استجمامه داخل البحر. إنا لله وإنا إليه راجعون. نسأل الله أن يتغمده فسيح جناته وأن يلهم أهله وذويه الصبر والسلوان. شكرا جزيلا على حسن متابعتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.